اوف والله دنيا خلتنا اشتغل وانا صغير وعندي ثلاث اخوات. خلنا نروح اشوف هذا المحل بلكت يريد شاي. عمو عمو تريد شاي؟ عمك واحد يشرب شاي بالحر. يلا عمو مهيل وطيب طيب. ما اريد عمو، روح يلا روح. اي والله صدق حامل، بس انا شلون ما اعرف بس هاي الصدمة. لو عندي فلوس شا سويت مشروع احسن من الشاي. يلا هسه خواتي منتظراتني، خلنا نروح اشوف هذا المحل. هلا عم ابو الاسواق، صدق لو اصب لك شاي؟ والله شاي مهيل. تسلم عمو ما اريد. اهو هسه ما حد اشترى مني، الشاي راح يبرد وبعده ما حد مشترى مني ولا ربع عندي، واخواتي يريدن مصرف. خلنا نروح لهذا المحل. عمو عمو تريد شاي؟ القراص بربع وحار حار ومهيل همي. تعال عافية بالسبع. يلا صب لنا شاي، بس اوقف قبل لا تصب لنا شاي اريد اسالك ايش كم سؤال واريدك تجاوبنا عليه، okay؟ اي عمو عادي، اسأل وانا اجاوبك. عمو بس اريد تجاوبنا بكل صراحة، ابوك وين وليش انت طالع تشتغل تبيع شاي؟ عمو انا لو ابوي موجود كان ما طلعت ابيع شاي. تريد اصب لك شاي لو لا؟ زين قلت لي ما موجود، بس تقدر تقول لي ابوك وين وليش خلاك هيك تبيع شاي؟ اسال مثلك يلعب بلاي، عنده ايباد، ليش هيك عمو؟ انت تدرس لو لا؟ اي عمو صحيح كلامك. تدري ابوي وين؟ ابوي بالجنة وبعد ما يقدر يرجع لنا. عمو انت اخرتني، الشاي راح يبرد، تريد اصب لك شاي لو لا؟ لا عمو الشاي خليه الك، بس انا شنو هسه راح انطيك 1000 دينار بمكان الشاي، انا استوني شربت شاي. يلا عافية بالسبع، هاك هذا 1000. لا عمو انا ما اريد 1000، انا ما مجدي، انت قاهر ما تريد شاي. في مال لا. ما شاء الله، شوف هذا الوليد شقد عنده عزة نفس، وهو بعده صغير وما قبل ياخذ 1000 لين عنده عزة نفس قوية. الله والله لو الاطفال كلها تصير مثل هذا الطفل، ونعم التربية. يا يابي والله حامة. هاك هاك هذا الترمز، خدموا شاي حتى العصر اقلع، انا اروح انام لي شوي. انا هاي شنو حسون؟ شو بعده مليان وانا ابيعك؟ روحي فطومة لا تدوخيني، انا اريد انام، تروحي غسلين روحي. تعاي تعاي شويقة، يريدنا نغسل الترمز، او هنا يا اللي لا يخلق يغسل الترمز. هاي شويقة تعاي خلينا نلعب بهاي السبورة. اقول لك شويقة هاي شلون تلعب؟ ها؟ وهاي بيها دقمة يجوز تنداس ونلعب بيها. اي والله صدق هاي دقمة، والله خلنا ندوسها ونشوف شو يطلع لنا. أهلا وسهلا بكم في السبورة السحرية. اكتب ما تريد، سوف تجده بين يديك. شنو شويقة، هاي السبورة تحكي. كتبي كتبي، انت مو تعرفوا انت كتبين. ها خلنا نكتب number 1 يطلع لنا number 1. شو كتبت نستلة number 1 ما طلعت. اقول لك شويقة، شو انا كتبت نستلة number 1 ما طلعت. ويا ما ادري، بس دوس الدقمة يجوز تدري عنه. ها شويقة هم صدق، هاك هاك لازم القلم. واو شويقة طلعت نستلة number 1. فقوم فقوم فتوى كتبي يا شبس please. اي شويقة صارت دليلي، ما دام عندنا السبورة السحرية نشبع حلويات. هسه اكتب شبس شبس please. هيا يا سبورتنا السحرية. واو شويقة طلعنا شبس please. فقوم فقوم كتبي لي كيكة، انا احب الكيكة. صارت دليل عسولة. هاي احلى كيكة العسولة. هسه نضغط الدقمة. عسولة شوف الكيكة طلعت لك. فقوم فقوم بعد الدنا الدنا فتوى فتوى. صار عسولة تدللي، هاي أحلى طين اصطناعي عسولة. هاك عسولة طلع لك طين اصطناعي. انا حبيت الاصطناعي. فقوم كتبه فستق. صار تدللي شويقة. هاك شويقة طلع لك فستق. أقول لك شويقة، خلينا نروح نقول لحسوني نشوف هاي السبورة السحرية. امشي امشي. حسوني حسوني تعال اقعد شوف هاي السبورة السحرية. شنو سبورة سحرية؟ هاي الحلويات منين جبتوها؟ حسوني هاي السبورة طلعت تحكي وقالت لنا شو تريدون كتبوه يطلع لكم. وين لقيتها هاي الكلاوات؟ والله جيبي. حسوني دوس الدقمة وشوف ايش راح يطلع لك. أهلا وسهلا بكم في السبورة السحرية. اكتب ما تريد، سوف تجده بين يديك. اخ هاي سبورة تحكي، خلنا نكتب شي احبه هم يطلع لي لو لا. خلنا نكتب اندوم وبغل. هسه خلنا ندوس الدقمة يطلع لنا اندوم ولا لا. عذرا، طلبك هذا غير متوفر لدينا. شنو تضحكون علي؟ شو ما عندهم اندومي؟ حسوني جوز ما عندهم اندومي، انت تدري الاندومي علي سحب سحب. والله اكتب غير شي، اكتب لعابة. ها ما خلنا نكتب لعابة يطلع لنا لو لا. يا صبورتنا السحرية أريد لعابة. ما صدق لعابة. ها حسون شفت هاي السبورة السحرية؟ هاك هاي اللعابة لك، وهاي السبورة أنا اللي لقيتها، ما أعطيكم إياها. لا جيبها، أنت مو اعطيتنا إياها. لا مالتي، لا مالتي، Run. جيب مالتي، لا مالتي، جيب مالتي، مالتي، مالتي. عوفي مالتي. حسون ايش فيك جيبه؟ هاي أنا بحلم، كنت أتحلم. أهو تهيبه. والله يا الله. No, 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 no. أنا متضايق، قلت شوية قلت مني قلت مني. يلا يلا كيكة. واحد، يلا واحد اثنين ثلاثة cue. فقوم فقوم كتبي لنا كيكة، أنا أحب الكيكة. شنو سبورة السحرية؟ ايش فيك انهم؟